اوعي تكوني لسه بترمي قشرة برتقال، ده كنز في بيتك هتعرفيه من خلال الفيديو. يلا بقى، لو اول مرة تشوفي قناتي حطيلي اللايك والاشتراك علشان يوصلك فيديوهاتي، وشير لكل حبايبك علشان يستفيدوا من الفكرة وانهم عمرهم ما يرموا قشرة برتقال تاني بعد ما هيشوف الفيديو ده. هقولك استخدامات كتيرة اوي لقشرة البرتقال، بجد كنز كنتيش تعرفيه. بعد الفيديو ده مش هتستخدمي غيره وهتحوشيه علشان تعملي بيه الافكار اللي هقولها لك من خلال الفيديو. يلا بقى، صلوا على النبي كده في الكومنتات علشان كلنا نكسب حسنات، وقوليلي بتتابعيني من اي بلد علشان اتشرف بيكم، وحطولي اللايك ودعموني علشان الفيديو يترفع بجد، لان انا تعبت في الفيديو ده جدا علشان اوريكم الاستخدامات بتاعته كتيرة جدا واكتر ما انا كمان صورت في الفيديو. هقولك استخداماته قبل ما ابتدي اجهزه معاكي. اول حاجة معايا، شايفين الحوض اللي هو السيراميك بتاع الحمام عامل ازاي؟ كله جير ومش نضيف خالص. بعد الوصفة دي بجد هتشوفيه الفرق بين قبل وبعد. هجيب الازازة اللي احنا هنعملها مع بعض، وهبتدي ان انا كده ارش على الحوض وعلى الحنفيات، وهتشوفيه بعد ما غسلته. بصي كمان انا لسه كمان ما عملتش فيه اي حاجه، يا دوبك كده رشيت على الحنفيه. بصي شايفه الحنفيه ولمعان الحنفيه؟ بجد روعه. هنسميها الازازه السحريه. هاجي كده على الحوض والخلاط، انتوا شفتوا شكله دلوقتي بعد ما غسلته بقى، وده شكله. شايفين اللمعان؟ شايفين اللمعان اللي بقى في السيراميك؟ كان الحوض قبل مليان جير ومش نضيف خالص. بعد ما غسلته شايفين الخلاط والحوض نفسه عامل ازاي؟ اللمعة فيه روعة. بعد الازازة دي مش هتستغني عنها تاني، هتعمليها على طول وهتنضفي بيها حوض المطبخ وحوض الحمام وكمان ارضيات الحمام، هتخليها بتلمع معاكي. الحته اللي عندي تحت الصابونه دي اسمنت، الحوض بقى بجد بيلمع وحلوه جدا زي ما انت شفتي كده. الازازه السحريه دي لمعتهولي وخلتهولي كاني لسه مركباه دلوقتي حالا. يا دوبك والله غسلته بالازازه دي بس، وكمان بحته اسبونشه او سلكه ولمعته زي ما انت شايفه كده. وكمان غسيل المواعين في روعة، كوبايات، معالق، شايفين الروعة بتاعته؟ ندخل بقى على غسيل الألمونيا، مش قادرة أقولك روعة فيه. بنفس الإزازة كده هتحطيه على الصينية بالشكل اللي انت شايفاها دي، وماشية كده بالسلكة. مش قادرة أقولك النظافة اللي الإزازة دي بتعملها. هجيب الصينية كده وهبتدي ان انا امشي بالسلكة واحط عليها كمية زي ما انت شايفة كده من الإزازة، وهبتدي اغسلها. بصي الفرق بين النص اللي انا بغسله ده والنص اللي انا لسه مغسلتوش، هتلاقيه نضف. بصي بالسلكة كده اهو، بمشي حاجات بسيطة على الحتت، مثلا لو في حتة ماسكة معايا بغسلها كده بالسلكة. وكمان انا رشيته وغسلت على طول، ما سبتوش خالص على الصينية. ممكن تغسلي بيه الحلل الألمونيا بتاعتك والستانلس برضو، حلو جدا فيها وبينضفها. زي ما انت شايفة كده الصينية اهي، ببتدي بقى ان انا اعملها كلها، بلفها حتة حتة كده واغسلها بالسبونشة او حتة السلكة اللي في ايدي. بجد روعة زي ما انت شايفين كده. قضالي على كل الدهون والاوساخ اللي ماسكه في الصينيه بتاعتي، ولمعها لي ونضفها لي كاني لسه شارياها حالا. هتشوفي دلوقتي بعد ما هغسلها. وكمان ممكن تغسليه كده من جوه كمان بنفس الازازه، بحط شويه اهو وبمشي من جوه الحله او الصينيه علشان خاطر المعها. بصي شايفه الاوساخ اللي طالعه من الصينيه بعد بقى ما غسلتها خلاص ونشفتها؟ بصي اللمعان اللي بقى في الحله. انا مش عارفه ليه مركزه انها حله في الصينيه معايا. شايفين اللمعة اللي فيها؟ بجد روعة. ازازة بجد سحرية تقضيلك على كل الاوساخ والدهون. تقدري تستخدميها في اي حاجة، هقولك استخدامات عديدة جدا ليها. كمان هتقدري تستخدميها في حاجة كمان هقولك بقى عليها بعد ما نبتدي ان احنا نكون الازازة دي ونقول ان احنا عملناها ازاي. زي ما شفتي في اول الفيديو كده، قشر البرتقال او الاستفندي او مثلا قشر كمان ليمون، هتعينيه في الفريزر او في التلاجة. انا كنت عيناه في الفريزر في كيسة لغاية ما تكون معايا كمية بالشكل اللي انت شايفاه دي. هبتدي اجيب الحلة كده واحط فيها كمية، اي كمية عندك انت مستخدماها. كل ما تقشري برتقانة كده حطيها في الكيسة دي وحطيها في الفريزر، هيحافظ عليه اكتر من ما تحطيه في التلاجة كمان، ومش هيخليه يدبل. بعد كده هحط عليه 3 كوبايات من المية في الحلة على النار، وهسيبه يغلي كويس جدا لغاية ما يبقى معايا دايب بالشكل اللي انت هتشوفيه دلوقتي اهو. بعد ما سبته على النار وهو بيغلي، بجد بيخلي ريحة الشقة حلوة جدا، ريحتها كلها برتقان. المطبخ بتاعك يعني هيبقى ريحته حلوة جدا.
من البخار اللي طالع من الغليان. شوفي طريقة التسوية لغاية ما يبقى مهري معاكي بالشكل اللي انت شايفاه ده. بصي شايفة البرتقانية مش مستحملة في ايدي، وزي ما قلتلك لو عصرت الليمون عندك برضو حطي قشر الليمون عندك في الفريزر في نفس الكيسة برضو، حوشي لغاية ما يبقى معاكي كمية بالشكل ده. هتجيبي بقى ازازة الصابون اللي انت بتستخدميها على الحوض، وهتحطي فيها كمية الصابون الخام تمام بدون اضافة اي مية. وهتجيبي بقى الازازة والمية اللي احنا طلعناها من غليان البرتقال، هتبتدي ان انت تضيفيها على صابون المواعين الخام. هتضيفي كده شويه من الميه اللي احنا جهزناها دي وتسيبيها على الحوض. انت كده عملتي صابون معقم وريحه كمان روعه، مش قادره اقولك، والنظافه واللمعان اللي هتشوفيه في المواعين وانت بتغسليها بسبب الميه اللي انت حطيتيها على صابون المواعين دي. بدل ما تزودي ميه عاديه، زودي الميه بتاعه البرتقال وسيبيها على الحوض واستخدميها لغسيل المواعين. زي ما شفتي كده ووريتك ان احنا غسلنا بيها المواعين، حطيت شويه على الاسبونشه من الصابون ده وابتديت ان انا اغسله كده اهو بالشكل اللي انت شفتيه ده طبعا في اول الفيديو من غسيل المواعين والرغوه اللي احنا طلعناها لما ضفنا الميه على المواعين. بجد روعه. يلا بقى بينا نرجع للحله بتاعتنا ونشوف هنكمل باقي الفيديو ازاي. باقي قشر البرتقال ده وشويه الميه اللي فيه هتحطيهم في الخلاط وتبتدي ان انت تضربيهم في الخلاط او بالهاند بلندر لغايه ما يبقى معاكي زي العصير كده، وهتصفيه بالمصفى. انا عاوزه الميه اللي فيها دي عشان احطها في الازازه زي ما انت شفت كده في اول الفيديو وهستخدمها، وهتصفيه علشان هقولك برضو هستخدم التفل ده في ايه ومش هنرميه خالص. احنا مش هنرمي اي حاجه من البرتقال ده خالص. بعد ما صفيته زي ما انت شفت كده هاخد التفل ده وهتحطيه في طبق عندك يدخل الفريزر بالشكل ده. هصفي بقى باقي الكميه وحطيت كل القشر وخلاص الميه بقت جاهزه معايا. بصي لمعان الميه بس بمسافه ان انا كنت بستعملها. بص شايفه اللمعان بجد في المعلقه روعه. تعالي بقى اقولك هنعمل ايه بالتفل ده. هتقسميه كده بالمعلقه زي ما هتشوفي دلوقتي. بجد روعه، استخداماته عديده. هتجيبي كده قطعه منه وهتستخدميه في تنظيف الفراخ، او لو واكله سمك رنجه والطباق عايزه تعقميها وتغسليها هتاخدي منها مكعب كده بعد ما تطلعيه في الفريزر وتبتدي ان انت تغسلي بالمواعين او تنضفيه في الفراخ. بجد روعه في تنظيف الفراخ، ما بيخليش اي ريحه زفاره للفراخ وبيقضي عليها. قسمته كده علشان اقدر اطلع منه مكعب وقت ما اكون عايزه. نرجع بقى للميه دي، هتحطيها في الازازه بس قبل ما تحطيها هتضيفي عليه 3 مكونات. اول مكون معايا وهو معلقه من الملح الليمون وكمان الكربوناتو تمام. حاجه بسيطه كده هتضيفيها على الميه، وكمان هتضيفي عليهم شويه من صابون المواعين الخام. هجيب بقى الازازه بتاعتي وهحط فيها الميه دي، بس هخرم الازازه كده من فوق وبعد كده اشيل اللزقه دي وهبتدي ان انا اضيف الميه دي في الازازه عشان ابتدي استعملها. هجيب القمع علشان اقدر احط الميه دي جواها، وبعد ما حطيتها جوه الازازه كده هتجيبي بقى شويه من صابون المواعين الخام اللي انت بتستخدميه عادي الصابون السائل، وبعد كده هتضيفي شويه منه في الازازه بالشكل ده، يعني بمقام نص كوبايه او كوبايه على حسب الكميه اللي انت عاملاها. هرجها بقى رجه محترمه كده علشان الملح الليمون والكربونات والصابون وكل المكونات اللي احنا حطيناها دي تختلط مع بعض. هزودها شويه من الميه، وبعد كده استخدمتها في الاستخدامات اللي انتوا شفتوها في اول الفيديو. بجد روعة، الازازتين احسن من بعض، وريتكم استخدامات عديدة ليهم. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. يلا لو عندك شوية برتقان خزنيهم عندك وابتدي ان انت تعملي كل المكونات اللي احنا عملناها دي والطريقة واستخدميهم. بجد روعة، الازازتين احسن من بعض. ازازة استخدمها لغسيل المواعين والازازة التانية هنضف بيها اي حاجة عندك، وكمان بتنضف ستانلس البوتاجاز وعيون البوتاجاز. بجد روعة، استخدميها. كمان بيرطب الايد طبعا ومعقم، حاجات كتيرة جدا، فوائد متعددة في البرتقال. متنسوش اللايك بقى وتدعموني، والسلام عليكم ورحمة الله.